السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم. كتير من البنات المبتدئات اللي لسه بيتابعونا في القناة جديد طلبوا إن احنا نشرح مع بعض غرزة الجراني ونوضحها بكل تفاصيلها، ونشوف بردك هنتكلم عليها ازاي وتنفع في ايه وما تنفعش في ايه. أتمنى إن غرزة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وطبعا البنات اللي عارفين غرزة الجراني هتكون مراجعة بسيطة عليها، أو حتى إن أنا بفكركم بيها يا بنات. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة بيكون مضاعفات رقم 3، بفضل أضعف 3 3 3، وبعد كده في النهاية بزود سلسلة واحدة بس. طيب نقدر نشتغل ايه من غرزتنا النهاردة؟ نقدر نشتغل أي حاجة انت ممكن تدخليها في المفارش، تعملي منها بطانية بيبي، مفرش سرير، تعملي منها ستارة، مفرش للسفرة، تعملي منها أي حاجة انت حباها. ممكن نعمل كمان سجادة بخيط الكريم أو خيط المكرمية. طيب ممكن ندخلها في الملابس، أيوة طبعا ممكن ندخلها في الملابس. تعملي كوفية، تعملي شال مستطيل، بلوزة، كارديجان، طاقية، جوانتي بالمربع الجراني او بغرزة الجراني نفسها. يعني نقدر نشتغل بيها اي حاجة. شنطة، بوت، الجزء الاعلى من الحذاء في البوت بتشغليه بغرزة الجراني، بتكون في منتهى الجمال والروعة. طيب في حاجة ممكن ما نشغلهاش بغرزة الجراني؟ لا، ما فيش حاجة ممكن ما نشغلهاش بغرزة الجراني. كل حاجة بنشغلها بغرزة الجراني. بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. طريقة استخدامك للألوان ممكن تستخدميها بلون واحد، ممكن تشتغليها بأكتر من لون. في طريقة التلاعب بالألوان شرحناها مع بعض السنة اللي فاتت في المربعات، لكن برضك هوضحها لكم دلوقتي في غرزة الجراني نفسها. لو بشتغل بلون واحد طبيعي خلاص بقى انت هتشتغلي الشغل كله او الغرزة كلها بلون واحد، فما فيش مشكلة، هتديكي شكل غرزة الجيراني الصريح الواضح. طيب لو هنشتغل بطريقة التلاعب بالالوان وهستخدم اكتر من لون. طيب لو بستخدم مثلا 3 الوان، ممكن اشتغل كل سطر بلون هتدينا نتيجة. ممكن اشتغل كل سطرين بلون وارجع في السطرين اللي بعدهم اغير لون تاني، وهكذا هتدينا نتيجة مختلفة تماما عن انك تستخدمي سطر وسطر، يعني سطر بلون وترجعي سطر بلون وترجعي سطر بلون وهكذا. اما كل سطرين، سطرين سطرين سطرين، كل سطرين بلون، هتديكي نتيجة تانية وتديكي شكل الزجزاج، وهتكون شكلها حلو جدا. مع ان انت مش شغلها بشكل الزجزاج او طريقة الزجزاج، لكن هي بتديكي نفس الشكل ده بتمويجة حلوة قوي. ممكن تستخدميها كل 3 سطور بلون، يعني ال3 سطور الاولى بلون وال3 سطور اللي بعدهم بلون، وهكذا. بتبدلي في طريقة بطريقة التلاعب في الالوان في طريقة شغلك، بتبدلي في شكل الغرزة نفسه، وهي نفس طريقة الشغل فقط لا غير، انك مجرد بس انك بتتلاعبي بالالوان وبتغيري عن طريق عدد السطور اللي بتشتغليها. يعني لو هتشتغلي مثلا كل سطر بلون، يبقى مثلا الاخضر، اورنج، اصفر، احمر، وهكذا. اما كل سطر طبعا زي ما احنا قلنا بلون. لو هتشتغلي مثلا سطرين باللون الاخضر، سطرين باللون الاورنج، سطرين باللون الاحمر، فكل مره هتديكي نتيجه جديده. هسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه طبعا بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها 1 2 3، وارجع 1 2 3، 1 2 3، لغايه ما بوصل لمساحه كافيه نشتغل عليها. زي ما احنا شايفين مضاعفات رقم 3. في النهايه بزود سلسله واحده بس. بعد كده هبتدي اشتغل اعمده بلفه بطريقه الجيران. هسيب 1 2 3 4 5، وهبتدي اروح للغرزة رقم 6. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقوا معايا حلقتين. هدخل في الغرزة رقم 6، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. بالشكل دوت انا اديت لنفسي مساحة ان يكون عندي هنا فراغ زي ما احنا شايفين في بداية السطر. هشتغل في نفس الغرزة كمان 2 عمود بلف، 2 3. يبقى كده اشتغلنا زي ما احنا شايفين 3 غرزة عمود بلفة في الغرزة رقم 6. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هلف الخيط على الإبرة، هسيب من تحت 1 2، وفي رقم 3 هروح اكون 3 عمود من فوق، ما باخدش اي مسافات. 1 2 3. هشتغل معاكم النهاردة بطريقة ان احنا نشتغل كل سطرين بلون واحد. بسيب 1 2، وفي رقم 3 بكون 3 عمود بلفة. 1 2، وبراجع تاني العمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة
بقوا حلقتين، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 معاكي بتلف الخيط وتخرجي منهم. بلف الخيط، بكرر بقى، بسيب سلسلتين وبشتغل في رقم 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود من فوق، ما باخدش اي فراغات يا بنات. هكمل لنهايه السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في النهايه بتختم سطرنا زي ما احنا شايفين ب3 غرزه عمود بلفه في اخر فراغ. في نفس الفراغ من فوق، نفس الفراغ هبتدي ارتفع 1 2 3 4 وهلف شغل الناحية التانية وهبتدي اشتغل فين. بسيب بقى ال3 عمود، ما بشتغلش فوقيهم، بشتغل في الفراغ اللي ما بين كل 3 عمود و3 عمود اللي بعده. بشتغل 1 كده، تكون عندي فراغ. في السطر اللي جاي بنشتغل في الفراغ دوت 3 عمود زي هنا بالظبط. 2 3 ارجع، ما باخدش من فوق سلاسل، بسيب ال3 عمود اللي تحت وبروح اشتغل ما بين ال3 عمود و3 عمود، 3 عمود بلفة فوق نفس الفراغ. 2 3 زي ما احنا شايفين، هلف الخيط على الابرة، بسيب ال3 عمود في الفراغ اللي بعدهم، اشتغل 3 عمود، 1 2 3 وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. في نهاية السطر بلف الخيط على الابرة. انا اشتغلت هنا 3 عمود، هروح فين بقى يا بنات؟ في الفراغ الاول اللي كنا سايبينه في بداية السطر الاول. هشتغل 3 عمود، 1 عفوا 2 ورقم 3 ببتدي اغير فيه الخيط بتاعي. بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، واخر حلقتين هبتدي اسيب بقى اللون الاورنج هنا، هنرجع له تاني بعد سطرين. بقفل عقدة بداية للون الجديد واسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. برتفع 1 2 3 4 وبلف شغل الناحية التانية. عدد السلاسل اللي برتفعها في كل سطر واحدة ما بتتغيرش. هلف الخيط على الابرة، بسيب ال3 عمود وبروح في الفراغ اللي بعدهم، بشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3 وهكذا. هسيب 3 عمود من فوق، ما باخدش سلاسل خالص، مباشرة بروح اشتغل في الفراغ اللي بعده. وما بين غرزة الجراني دي اللي هما 3 عمود دول و3 عمود دول، بنزل في المنتصف هنا بشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3 وهكذا. في كل فراغ بشتغل 3 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر اخر فراغ بروح اشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3 1 2 3 4 وبلف شغل الناحية التانية، وبكرر اني بسيب الاعمدة وبروح فوق الفراغات اشتغل 3 عمود. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر ببتدي في اخر غرزة عندي اغير اللون للون جديد، او اسحب تاني اللون اللي انا سبته في الجهة المقابلة اللي هو اللون الاورنج تاني. هكمل لغاية ما اشتغل اكتر من سطر وارجع لكم تشوفوا شكل غرزتنا مع بعض بس بنفضل نكرر بنفس الطريقة، اني برتفع 4 سلسلة وفوق كل فراغ بشتغل 3 عمود 3 عمود 3 عمود، حتى في الفراغ الاخير بيكون عندي 3 عمود بلف. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين دي بتكون النتيجة لغرزة الجراني عن طريق ان احنا بنشتغلها بطريقة التلاعب بالالوان، ان احنا اشتغلنا كل سطرين بلون بتدينا شكل الزجزاج. بصوا يا بنات، ناخد بالنا ان هي طالعه نازله زي الزجزاج بالظبط، على الرغم من ان هي غرزه جراني فقط لا غير، مش زجزاج ولا حاجه. في موديل كمان حلو جدا وهحط لكم صورته على الفيديو في القناه ان شاء الله. وباذن الله انا عارفه ان هو باذن الله هيعجبكم. لكل البنات والسيدات اللي بتطلب مني يا رندا دايما عاوزين غرز نقدر نشغلها مفرش سرير قطعه واحده، بعيدا عن المربعات والتشبيك واهدار كتير من الخيوط، او طرق التشبيك اللي انتم مش بتحبوها تحسوها صعبه عليكم. الغرزة دي والطريقة دي جميلة جدا، بس مع اضافة حاجة كمان، ان احنا دلوقتي ممكن بدل ما بنشتغل كل سطرين بس بلون، هنعمل حاجة، هنشتغل بمجموعة الالوان اللي احنا حابين، ان شاء الله حتى 100 لون تشتغلي بيهم المفرش زي ما انت عاوزة. اهم حاجة عندي انك تشتغلي السطرين بلون واحد. هنا دلوقتي اشتغلنا سطرين باللون الاورنج، وبعد كده رجعنا سطرين باللون الفسفوري او الاخضر ده.
رجعت تاني اورنج اخضر وهكذا. لا، هنضيف حاجة للونين. لو هشتغل بلونين هضيف حاجة للونين دول، هضيف اللون الاسود او اي لون قاعدة طبعا انت حباه. طيب لما نضيف اللون الاسود هنشتغل ازاي؟ هشتغل 2 اورنج وارجع 2 اسود، ارجع 2 باللون الليموني دوت او الاخضر، وارجع 2 اسود تاني، وارجع 2 بالاورنج، 2 اسود، 2 اخضر، 2 اسود. يعني لازم الاسود يكون بعد كل سطرين بشتغلهم. بشتغل سطرين بلون وارجع سطرين بالاسود، سطرين بلون، سطرين بالاسود، وهكذا هكذا لغايه ما توصلي لنهايه المفرش او لنهايه الشغل اللي بتشتغليه، ايا كان انت بتشتغلي شال، بتشتغلي كوفيه، بتشتغلي مفرش، بتشتغلي اي حاجه انت حباها بغرزتنا النهارده. وزي ما قلت لكم طريقه التلاعب بالالوان هتدينا موديلات كتير مختلفه بالرغم ان هي غرزه واحده. اشتغلي سطر سطر وسطر، سطر وسطر، وهكذا. اشتغلي سطرين سطرين، 3 3، اكتر اقل زي ما انتوا حابين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، ومش هطول عليكم لان كتير منكم عارفين غرزة الجراني، بس يمكن اسلوب التلاعب بالالوان مش بيكون كتير مش بنفكر فيه، بالرغم ان احنا عارفين الغرزة وعارفين الالوان، لكن مش بنفكر فيه بالطريقة طبعا اللي احنا قلناها مع بعض النهاردة. اتمنى ان الفيديو يكون سهل وبسيط على البنات المبتدئات، واكون فكرت البنات المحترفات طبعا بغرزتنا النهاردة. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.